ضياء عوفه، هذا مو مهم. ليش؟ انا نكمل ذاك السبلت احسن. اي هاك. عوفه، هو متعطل متعطل. خلينا نقيس الهات. يلا اخوي اشتغل لي اياه، يلا. خلينا نفتح هاي المروحة. اوف. ايش قد بي غاز؟ اوف عدنا يا الله. هاي هذا الغاز، هاي هي مضبوط. اقول لك ضياء، انت شفتها؟ طق بالقاع. صخرة صخرة مو مرة. تقتل. لو عندي واحد جديد شطيتها. كان خطي اليوم تنام على الحار. انت ما تعطيها مالت العام هذا مال الحجي. اوه عوف الحجي. اشتغله كمله اشتغله. هذا مضبوط غازي. مضبوط؟ ايه. هذا كمل، عاوزه بس الكفر. يا اخي الكفر شده. صار واقف يمي بس السخي. صار استاذ صار. هاي شو الشغلة؟ يعني الا بار زايد. وعليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. انا بالحجي. حجي ماخذ لك فره. اوه هذا جابه. هذا ابو السبلة الكنتور صلحته لا؟ والله على حطيته بعده، هو جابه بداية الشتاء. ايه دحاكي. غلس غلس انا اشوف ايش يريد. كم عمي انت ما تخافون من الله؟ من الله لا يعطيكم. ولكم العام على هالوقفه شو عندكم وياه؟ حجي هو جاب عمره كله واقف السبلت مالتك، هسه يلا جيت علينا سووا ما سووا. ولا خليه يتعطل له يوم يومين شهر شهرين، يعني شو يصير؟ كم عم الله لا يعطيكم. ولكم يا يومين يا شهرين عمي الجهاكته الحر المرقه ما تقعد يمي تدرشيني على المروحة تريد السبلت. ايش بيكم يا عمي ما تخافوا من الله انتو؟ حاجة تدلل شوية وتعال راح نسوي لك. هي شنو بكيفك؟ انت المصلح هم زين صانع عندي. حجي اسبوع وتعال عندي شغل رحم الله والديك ارد اخلصه. يلا حجي. يجي الحجي صار على اسفي والله، بس يلا صار سنة صابر اسبوع لمونه. واذا اروح لا اظل هنا قاعد اشوف يا الرايح يا الراجع، صار كم سنة ومكملين يا يابي. شلون قاعدة مع المراقبة هاي. يا الله هذا اول زبون، خلينا نحسب. لا ليش، خلينا نسمع. هلا عيني تفضلي. هلا بيك، شلونك؟ الله يسلمك. وين استاذك؟ ذاك استاذ، استاذي. تعال تعال تعال. بس عيني شوف المدام. اهلا وسهلا. هلا وهلا. هلا الصباح. شلونك؟ شلون عيوني شلون زين يخبلك. شنو الوضع؟ والله سبلت. انت شلونك؟ سبلت. سويته؟ السبلت سويته، شلون ابوك تنامين على الحار. تدري قلبك وهلا، ادري بيك طيب من يومك. تدللين. ضياء. استاذي. السبلت كمل مال؟ ايه كمل. يعني جاهز؟ جاهز كل شيء. فحصته؟ ايه فحصناه. شلون الهواء مالته؟ شغال full. عيوني بعد قولي. بس انت ما قلت لي السبلت مال شنو؟ سبلت جاهز مجهز مرتب. ايه. فدوة قلبك ابو علاوي. هسه تقدرين ترحين انت. ايه. واحنا نوديه وراك. وكروته علينا تدللين. ابو علاوي ايش قد حسابه؟ خليها علينا. يا من فدوة اروح لك ابو علاوي. يا عيني يا عيني. ليش جازيك؟ جازيني؟ ايه. متراسليني. فدوة قلبك. حياتي. شنو الوضع يمك؟ سبلت. يلا bye bye. bye bye. روح وراها وصلها بعد وصلها. اليمن ايش بيك ضياء؟ اول انت راح تودي وراها. انا اوديه. اجل لك ستوته وتودي. ايش بيك عمي؟ يلا هاي استاذ هاي. هاي؟ هاي. يلا عيني. يلا. شبنا قراضه انا نركبه على مود ينطلق ولا راعيته. صار استاذ صار. يلا عيني يلا يابا. روحون ودي وراك وانا صار لي سنتين يمكم. يا بتلكم. استاذ هذا كمل اوديه. حبيبي لا تستعجل. ليش؟ اريدك تغني لي شوي. شو اغني لك؟ انا مرتبط حاليا، انا مرتبط حاليا. ايه غني لي عمي، غني لي خلينا نسمع. شلون عمي؟ هلا عمي. غني لي غني لي يا استاذ. جاك هو هذا جل لك موال full الحجي. لا لا غني لي غني لي ماشي. غني عشان الولد. ويريد له بنيه وعجقان الولد. يريد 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 له بنيه. صلح لي السبلت واعطيك 100 وعجقان الولد. يريد له بنيه وعجقان الولد. يريد له بنيه وعجقان الولد. يريد له بنيه. اي هسه عمي الصراحة واعطيك 100. من فدوى اروح على هالعيون. والله ظلت يم استاذي ليش ما صلحت؟ ومن فدوى اروح على هاللحيه. نصلحه؟ ما عندنا شيء نصلحه. اقول لك عمي. عمي فالسؤال جواب يا عمي محيرني. شنو ما تحتاج؟ صار له سنتين. ايه شنو؟ قل له هاي المرة ايه كم يوم صار له السبلت؟ البارحة جابته. الف رحمه على بيك، انت شريف والله شريف. رحم الله دخاله. شنو هذا ال 55؟ محسوب شنو؟ تا عمك من يقول لك صلح له السبلت وتقول له لا، ليش ولا؟ ليش؟ تسأله شنو الوضع حجي؟ شنو الوضع؟ سبلت يا يابي قل لي قد القدرة مالت السبلت مالتك؟ سبلت ابو طنين ونص عيوني. ابو طنين ونص قد عمك ما قاعدين؟ هو تعرف السبلت شنو يا عود؟ شنو السبلت؟ الحوب. مال هذا السبلت. ولك زعتني كلهن. شنو الوضع؟ شنو الوضع عمي؟ سبلوته عمي. سبلوته؟ شلون راحت لك سبلوته؟ حجي انا شو لا حجي. انت الفتان، انت اخ انت الفتان. انت دخلت حصتك، اوقف هناك وياك. استاذي خليهم ما حد يكذب على الثاني. والله استاذي ما حد يكذب الثاني. هذا استاذي. يا هذا بعد وحده. عمي شوفه قوم قوم قوم. شنو الوضع هسه قل لي؟ حاجة سبلوته. سبلوته. السبلوته شنو؟ سئله قل له شنو السبلوته؟ باعوا عمي. لا ما تفيدنا هالسالفه باعوا. متى طول حكاية العالم بعد؟ ايه وفوا بيها. ترى المرة الثالثة إذا جيت هنا على المحل. هم تجي مرة ثالثة؟ إذا جيت مرة ثالثة وما لقيته هاي السبلت مشتغل. لا أقرمع كم تقرمع. تدرون كم واحد عداني؟ ايش قد؟ ها؟ اظن عسول عنده. الله يخليهم لك حجي. الله يساعدهم حجي. دير بالكم. اي هاي يا حجي. اقطعكم تقطع. هاي يا حجي. وهاي بدون سبلت 12 واحد؟ هاي يا حجي. بدون سبلت؟ كله على المراوح. الله يساعدك. بعد بكيفكم. حب الله حجي هذول. استوى بدا الصيف انتم بعد بكيفكم. لا لا حجي. حجي اول حره. السبلت اول حره. شنو الوضع؟ سبلوتي مقتول. سيم الله. استاذي اودي السبلت؟ الله يطيح حظك وحظ استاذك. ليش؟ وحظ الفتنة اللي فتنتني اياها يا جبار. استاذي انت مو مال شو اسمه ولا احد يحترمك استاذي.